السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائنا المشاهدين، يا صباح الخيرات. اليوم وصلنا هذا المنتج من شركة اي بيفر، منظم شحن طبعا 40 أمبير. طلبنا من علي اكسبريس. نشوف بالشكل ما شاء الله تبارك الله. هذا طبعا حق الحرارة، نلغي عليه نظرة طبعا. نشوف هذا هو الجهاز ما شاء الله تبارك الله. يعني بصراحة جهاز جميل جدا بدون أي مبالغة. يعني لاحظوا هنا طبعا اي بيفر من الشركة المصنعة. نلغي طبعا نظرة من الخلف. لو تلاحظون ما شاء الله عبارة عن نيكل ألمنيوم. بصراحة يعني تصميم جميل جدا. هذا النيكل طبعا للحرارة عندما يبرد، عفوا عندما يسخن الجهاز الغطاء يمتص الحرارة. نفس الفكرة يعني. صراحة جهاز أكثر من رائع. هذا طبعا نلغي نظرة عليه. طبعا زي ما تلاحظون اي بيفر. طبعا هنا يحدد لك هنا الموديل 40. دائما عندما يجي مسجل 30 أو 40 أو 20 أو 10 على حسب الأمبير. هنا طبعا يقبل 12 فولت إلى 24. هنا الماكس كحد أقصى الدخول 100 فولت. الانبوت طبعا هنا طبعا 12 فولت. لو حاب أنا نظام 12 فولت يكون على 512. هذا طبعا بالتوازي يعني الزايد مع الزايد والناقص مع الناقص يعطيني إلى 512، ما نتجاوزها يعني حتى 500. لو أنا حاب على نظام 24 بيعطينا كحد أقصى 1040 واط. بصراحة جهاز أكثر من رائع جدا جدا. تصميم رائع جدا بصراحة، يعني واو جدا، ممتاز جدا جدا. يستحق بصراحة انك تشتريه، ويعني يخدمك ان شاء الله عمر يعني هذا الجهاز. نفتح الجهاز الان نشوف من الداخل كيف نظامه، كيف فكرته. طبعا نشوف على السريع يعني. طبعا مسامير هنا نطلعها أربعة مسامير. يعلم الله فتحته، بس حاب أفتحه أوريكم يعني حب للعلم لكم فقط بس لا أكثر. هذا الآن بسم الله، بعد ما فتحنا المسامير طلعناها. نفتح الجهاز طبعا بشويش عشان ما ينقطع الكتالوج. هذا هو ما شاء الله تبارك الله زي ما تلاحظون الآن. هذا المكثفات عن الشكل الغرب. هذا الفيوز. هذه المداخل طبعا، المداخل حقه. صراحة جهاز رائع جدا. هذه طبعا القلب حقه والله أعلم، ومانيش متأكد منها بالضبط. يعني لها دور مهم جدا. حتى زي ما تلاحظون سووا لها هنا عبارة عن ألمنيوم عشان التبريد. طبعا أنا في الصغير اللي بيفر سويت هنا مروحة زي ما تلاحظون عشان يبرد يوصل لها البرود، عملية نقل يعني. وأنا أفضل هنا مروحة دائما تكون في الوسط يعني في الراس عشان يبرد على طول مباشرة. هذا هو التصميم من داخل. جهاز أكثر من رائع ويستحق أن تعتمد عليه في حياتك الشخصية. طبعا في أنواع من هذا الاي بيفر، يبدأ من 10 إلى 100 واط، إلى 100 أمبير، عفوا إلى 100 أمبير. هذا اللي اخترناه احنا 40 أمبير فقط بس. أكثر من رائع بصراحة. طبعا المسامير طبعا ما شاء الله تمام زي ما تلاحظون، رجعناها. الآن نحط هذا طبعا حق الحرارة، مستشعر الحرارة. هنا طبعا نشبكه كذا تمام إن شاء الله. حطينا له خلاص. الآن نروح نشبكه في لوحة التحكم. طبعا حطينا الجهاز هنا مؤقتا. هذا الجهاز الصغير زي ما تلاحظون. هذا طبعا اي بيفر ترايسر. طبعا نشوف كم. طبعا هذا 10 أمبير، حجم صغير. قاعد يشحن الآن يعطينا 25 فولت. الأمبير 2 النازل من اللوح. بعد التصفير العداد، بعد ما صفرته 7.8 مدخل في 8 كيلو وات. 12 فولت فاصل 9.
الأمبير النازل في البطارية حاليا 2.4. الآن نطلع هذا الصغير ونشبك بدله هذا. طبعا نحطه هنا إن شاء الله، نركبه هنا. طبعا أول شي لازم نطفي اللوح عندما نفصل، ثم نطفي البطارية كذا. الآن فاصل نهائيا المنظم، نطلعه ونركب هذا. طبعا MPPT بصراحة جميل جدا، أكثر من رائع. نشبكه مكانه إن شاء الله. الآن طبعا فتحنا السلك الموجب حق اللوح، نفتح الآن السالب والبطارية إلى نوصل آخر شيء ونطلعه ونركب هذا. طبعا الآن طلعناها كامل حق الألواح حق البطارية. يعني يبغى علينا إلا مسمار نطلعه وعلى طول طبيعي. والمروحة هذه اللي فوق يعني طبعا حتى طلع فيها معفي. هذا بالشكل طلعنا زي ما تلاحظون. أنا زي ما قلنا 10 أمبير، هذا هو 10 أمبير يعني يفرح. الحين نطلع باقي معنا السلك هذا وعلى طول إن شاء الله. الآن طلعناه لله الحمد. نشوف الفرق بين الصغير وبين الكبير. زي ما تلاحظون في فرق كبير جدا، هذا 10 وهذا 40 أمبير. حتى زي ما تلاحظون 10 أمبير نفس الفكرة. طبعا المنيوم هنا عليه زي ما تلاحظون تبريد. فتحنا بالشكل، نفتح هذا. فتحنا طبعا الاي بوكس، نحاول نحطه في النص. طبعا ثبتناه بالشكل هذا، نحاول نعمل له عملية موازنة. ثبتناه أعزائنا المشاهدين زي ما تلاحظون. باقي اللهم الأسلاك والمروحة التبريد نحطها فوق هنا طبعا عشان يبرد على الصفائح هذه. طبعا الصفائح اللي هنا. أولا نبدأ المعلومية، نبدأ بالبطاريات نشبك، ثم الألواح. والفصل العكس، نبدأ الألواح ثم البطارية. الآن نبدأ بالكيبل البطارية ثم الألواح. تم تركيب الكيبل الأول والكيبل الكوم قاعدين البطارية والألواح. الآن شبكنا الزايد مع السلك والناقص مع السلك برضو السالب. الآن نبدأ نشغل القاطع. بسم الله. تلاحظون اشتغل. حالة البطارية 12 فولت فاصل 5. الألواح لا يوجد شيء، 0 و0. الآن نبدأ نشبك الكيبل النازل من الألواح إلى هنا ونستأنف العمل. الآن شبكنا ولله الحمد كيبل الكوم حق التحكم والبطارية زي ما تلاحظون، بطارية السلك. والآن شبكنا الألواح الشمسية. الآن نبدأ نشغل. بسم الله. الألواح الشمس طلعت. شوف كم فولت معنا، 16 إلى 16 إلى 14 أمبير، 2.4. شيء طبيعي لأن الساعة عادها 7:30 ما في أمبير. البطارية 12.8. الأمبير النازل في البطارية 2.6. الآن طبعا أعزائي المشاهدين معنا هذا المروحة زي ما تلاحظون شبكناه. هذا رجعناه باقي له خط نشبكه. اللهم صل وسلم على رسول الله. طبعا هذا كل شيء مشبوك. الآن نشبك هذا هنا. قلنا نبرد على الصفائح الألمنيوم، نشبكها رأسا مع الأسلاك. هذا أوريكم الطريقة كيف. الآن بالشكل هذا اعتبر خلصنا. ما شاء الله تبارك الله. الأمبير زايد زي ما تلاحظون بعكس القديم 5.5. تفاجأت بصراحة مع أن الوقت الساعة 8. البطارية 13.3 فعلا زي ما هو مبين هنا. الأمبير باتري 6 ما شاء الله تبارك الله.
هذا طبعا المروحة ركبناها زي ما تلاحظون الآن، شغلنا ما شاء الله. يبرد على اي بيفر، يبرد في الألمنيوم زي ما قلنا، مساعد. هذه طبعا مروحة مستغلة عبر العداد زي ما تلاحظون. شغلنا ان شاء الله بنسوي حلقة لها يوم من الايام تفضينا. وكذا ان شاء الله انتهينا سليم السليم تمام ان شاء الله. ركبنا الاي بوكس القديم، الجديد هذا طبعا ما شاء الله ما يحتاج. وكذا خلصنا الفيديو زي ما تلاحظون. نلغي نظرة أخيرة قبل أن نسك. ما شاء الله تلاحظون زي ما تلاحظون الأمبير زايد ما شاء الله 6 أمبير. هنا طبعا بيفي 5.8 كم القاعدة اللي دخلنا ما شاء الله تبارك الله 6.3. جميل جدا بصراحة. أتمنى الفيديو عجبكم، لا تنسوا الاشتراك والإعجاب في القناة يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.